السلام عليكم، عيدكم مبارك سعيد، تكونوا بصحة وسلامة ان شاء الله باش ما تمنيتو. هاد الكاطو اللي غادي نحضر هو غفيلو في ميزو، بمقادير وطريقة سهلة بزاف. نخليكم دابا مع المقادير. بالنسبة للمقادير اللي غنحتاجو فيه غير لي كونسونطري سكري. هنا غادي نستعمل 300 غرام، وغنحتاجو نوا د كوكو غابي. غنحتاج مع هاد 300 ديال لي كونسونطري غندير معها 200 غرام ديال نوا د كوكو غابي. وابخي في الداخل ديال هاد لي بول اللي غندير لي زاموند. نتوما تقدروا ديروا يعني لي زاموند ولا دي نوا ولا على حسب نتوما شنو، لي نوازيت يعني على حسب نتوما شنو بغيتو ديروا فيه الداخل. مي انايا غادي ان شاء الله نديرو لي زاموند باللوز. الوغ بالنسبه للطريقه، واول شيء انا غادي نفرغوا هاد لي كونسونطري سكري. يعني كما قلت لكم فيه 200 فيه 300 فيه 300 غرام لي فين. يعني فيه 300 غرام. دابا غادي نزيد نوع د كوكو اللي غابين ابخي ونخلطهم مع بعضياتهم. يعني ضروري خاصو يكون هذا القياس دائما. لي كونسونطري غديروا اكثر من نواه كوكو، يعني يقدر غادي يشرب شويه اصلا. يعني في الاخر ملي غادي تكوروهم ديروهم دي بول، يعني غادي تزيدوا فيهم، غادي تعاودوا ديروهم في نواه كوكو ثاني شويه. فوالا، غير انه ساهله، يعني وصفه ساهله بسيطه بزاف. يعني حتى المقادير ما تحتاجوش فيها المقادير بزاف. يعني بالنسبه لثلاثه المقادير ها هي دابا. وما طريقه التحضير غير انه دابا هاد الخليط دابا اللي خلط نواه كوكو اللي كونسونطري غنديروه في الفريغو يرتاح لحد 6 سوايع. انا غنديرو 6 سوايع غير يعني ماشي في المجمد، في الفريغو يعني في الثلاجه عادي. بغيتو ديروه في المجمد تخلوه غير 2 سوايع صافي. بغيتو سميتو كنتو بغيتو تحضروا عندكم الوقت بغيتو تحضروا، ممكن ديروها مثلا البارح يعني وتخلوه يعني الليله كامله عاد اليوم انا تخرجوه وتصايبوه. فوالا، يعني دابا غنخلوه يرتاح كما قلت لكم. غنديرو في الثلاجه عادي 6 سوايع ديالو باش انه غادي يتجمع مع بعضه. من بعد انه سميتو خليتو كما قلت لكم في الثلاجه 6 سوايع، هو دابا واجد. يعني ممكن انه نبداو نحضروا هذيك لي بولات اللي غنديروا فيهم لي زامون للداخل. يعني بالنسبه باش غادي نكونوا هاد لي بولات غادي نحتاجوا لي زامون اللي غنديروهم في الوسط ديالو. وغنبدا مني نشكلوا هذيك لي بولات غادي نديروهم في يعني كويرات. نشكلوا هذيك الكويرات غادي ندوزوهم في النواه. بالنسبه الطريقه يعني ناخذوا هكا شويه وتكونوا دي بولات كويرات هكا، ومن بعد غادي توركوا عليهم هكا في الوسط وديروا فيهم لي زاموند وحده هكا وتعاودوا تجمعوهم ديروهم ثاني كويرات هكا. يعني كتجي كويره بهذا الشكل هكا، ومن بعد يعني كتحطوهم في النواه كوكو. شويه الكاميرا. يعني صراحه المذاق ديالهم رائع رائع رائع. اللي كيعجبو النواه كوكو صراحه يعني كيجيو رائعين هكا.
اي بالنسبه كنبقاو بنفس الطريقه حتى كنكملوا المقادير، يعني نكملوا هذا الخليط ديالنا كامل، ومن بعد غادي نوريكم الشكل النهائي يعني كيفاش جاو هادو. كيجي حد ديسير زوين يعني تقدموا دابا بمناسبه العيد، كيجي حد ديسير زوين يعني كيحمر الوجه. فوالا بحال هكا بنفس الشكل. نتوما يعني الحجم كما قلت لكم ديروه على حسب نتوما شنو بغيتو، صغيورين ولا كبارين ولا متوسطين اللي بغيتو، يعني كيبقى الاختيار ديالكم. ومن بعد مني غادي نساليو يعني سميتو التحضيرات، تكملوا هاد لي بولات كاملين الكويرات، غادي تعاودوا ترجعوهم للفريغو، يعني الثلاجه ما تخلوهمش يعني على برا، يعني ضروري يبقى في الثلاجه حتى الوقيته لان كنتو تخرجوا باش تاكلوا، كيبقى حافظ على بطبيعه الحال لانه فيه لي كونسونطري، ضروري خاصو يبقى في الثلاجه وكيبقى مجموع. انا غادي نكمل هادشي كامل اللي باقي عندي ونرجع معكم ان شاء الله. فوالا انا تقريبا قربت نسالي، مبقاش ليا بزاف، يعني شوفوا الشكل ديالو هكا، سيرتو هكا في هاد لي سالادي هكا زوينين، يعني هادو كديروا يعني انا درتهم هكا باش كيبقاو واجدين، يعني ماشي تبقاو تحطوهم في شي بلاصه اخرى وتبقاو عاوتاني تهزوهم. هذا من الاحسن ديروهم ديريكتومون في البلا اللي غادي تحطوه فوق الطابله. يعني بالنسبه لكم الا درتوهم في هذوك دوك لي الوراق هذوك اللي كنديروا ديال الحلوى، هذوك راه ممكن هادو ديال التقديم اللي غادي نحطهم فوق الطابله نيشان. يعني كما قلت لكم المذاق ديالهم يعني زوين بزاف، اللي كيعجبوا غفايلو اللي كنشروه هكا راه غادي يعجبوا هكا ميزون. يعني الا جربتوهم صراحه ما تبقاوش تستغنوا عليه، ما تبقاو ديما تسيبهم لانهم فاسيل يعني بمقادير ماشي بزاف، وسميتو حتى التحضيرات ما كياخذش لكم الوقت بزاف، وما كديروا لا في الفوق ولا حتى شي حاجه. يعني ما خداش ليا الوقت بزاف باش حضرتو، وتا المنظر ديالهم كيجي زوين، يعني تقدموا دابا كديسير في الغبه ديال نهار العيد بغيتو، ولا مع قهوه اللي مع كطفا كيجي زوين. فوالا هادي جات كبيره معليش هنا هي الاخر. فوالا اني هادو الشكل ديالو هكا، غنغسل يدي ونرجع. هاي بالنسبه للشكل ديالهم هما هادو ديال لا كونتيتي اللي وجدت، يعني داك اللي قلت لكم كنت درت 300 غرام ديال لي كونسونطري ونواه كوكو، يعني هذاك الميلونج هادشي اللي خرج ليا. بالنسبه لكم نتوما الا كنتو يعني عندكم يعني كاين عدد افراد الاسره كثيره ولا اللي عندكم لي زانفيتي كثار، يعني كتضوبوا المقادير. يعني كما قلت لكم الشكل ديالهم كنت رائع زوينين، يعني ومذاق زوين وبصحه وراحه. الا عجبكم ولا سميتو كان شي تساؤل ولا شي حاجه خلوه لي في الكومونتير في